السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على غساله الاواني بيكو. المهم باركوا لي البنات، خديتها واخيرا. الصراحه من شحال هذه وانا كنتمنى انها تكون عندي وكتوفر علينا بزاف ديال الوقت والمجهود. كتنفع بزاف بزاف البنات، كيف ما تنقولوا حنايا فلوسها حلال صراحه. اللي خداتها او اللي ناويه تاخذها كوني متاكده على انك ما غاداش تندمي نهائيا. المهم قلبت حتى البنات، كنت غادي ناخذ ديال بيم. صراحه لقيت فيها بزاف ديال المشاكل، البنات متي يعني تيتشكاو منها. المهم هنا اول مرحله البنات غادي نبدا معكم بها، اللي هي مني كتجي لا ماشين ديالكم. ضروري ما كديروا ليها الاختبار ديال عسر الماء. يعني ضروري ما كتشوفوا الدرجه ديال عسر الماء اللي كتكون عندكم في الدار كتديروها باش كتقادوا لا ماشين ديالكم على حساب الملحه، على حساب يعني باش تحافظوا عليها. هنا البنات واحد التيست راه تيكون معاها، يعني كيجي معاها كتاخدي الماء وكديري داك التيست في الماء وكتبقاي كتحركيه باش تشوفي الدرجه ديال عسر الماء. هو تيكون في الخضر. ملي كديريه في الماء فكيبقى كيتحول باش كتشوفي اش من درجه اللي عندك. هنا البنات انا غادي تخرج لي 4 ديال الدرجات، يعني غادي نتسنى شويه. هنا كيف ما كتشوفوا راه عندي جوج بالغوز يعني باينين واضحين، وحده بالموف والاخرى راه هي بدات كتبدل في اللون. الى شفتوا هنايا عندي 4 درجه ديال عسر الماء، يعني غادي البروغرامي لا ماشين ديالي على 4 ديال الدرجات. اذا من بعد ما عرفنا الدرجه ديال عسر الماء غادي ندوزو هنا الملحه. بالنسبه للملحه البنات انا خديت هذه، الثمن ديالها جد مناسب، فيها 2 كيلو. خديتها من مرجان. الثمن ديالها 28 درهم. وخديت الجيل اولا الملمع، خديت كازينو 19 درهم كنظن ولا 20 درهم. المهم الثمن ديالو ناقص بزاف، على عكس فانيش اللي الثمن ديالو غالي. هذا كيجي مع الماكينه في الاول فاش عاد كتشريوها كيعطيكم فانيش. وهنا كتشوفوا الثمن ديال فانيش البنات. هنا لي باستيل راكم كتشوفوا الاثمنه، شديت لكم حاولت نقرب لكم الاثمنه. هذه فيها 30 حبه ب 97 درهم، هذه فيها 35 حبه ب 79 درهم. يعني الثمن ديال فانيش شويه كيكون غالي. هذه 99 درهم، يعني فيهم الاشكال المختلفه. بالنسبه للملحه هذه هي اللي خديتها البنات، هذه راه فيها 4 كيلو يعني كبيره. الثمن ديالها 58 درهم. وفانيش الملمع داير 98 درهم. كاين هاد كازينو، كاينه هذه اللي كتعلق في الماكينه على ود الريحه، كتعطي فيها الريحه زوينه. وكازينو خديته ب 21 درهم البنات، راكم شفتوا الثمن ديالو. وهادو البنات راهم كيجيو في يعني في الماكينه اول مره كاشهار، ويعني كي بحال كيشجعوك انك تاخدي فانيش. المهم انا خديت هاد لي باستيل البنات، خديتهم من بيم ب 65 درهم، فيها 50 حبه. دائما مع الاقتصاد يعني كنحاولوا ناخذوا دي برودوي اللي فيهم جوده مزيانه، وفي نفس الوقت يكون الثمن مناسب. وهنا البنات غادي ندوزو باش غادي نديروا الملحه ديالنا اول مره في الماكينه. انا مازال ما عمرني خدمتها البنات، اول مره غادي نخدمها. عندها هذه هي بلاصه الملحه، هنايا غادي نحلها. وكيعطيوك هنا واحد القمع اولا دواز، على هضرتنا حنايا يعني باللهجه ديالنا، واحد الدواز تيكون معاها باش كيسهل انك تدوزي الملحه والماء. هنا اول استعمال البنات غادي ندير ايطرو ديال الماء. هادشي باش نصحني السيد اللي خديتها من عنده. انا ما خديتهاش من مرجان البنات، الثمن ديالها طالع في مرجان صراحه. غادي نحط لكم الثمن ان شاء الله، غادي نشاركوا معكم وغادي نشارك معكم الثمن اللي كاين في مرجان. هنا البنات درت ايطر ديال الماء، وغادي ناخذ هنا خنيشه ديال الملحه في هاد الباكيات. راه كيعطيكم كيكون كل كيلو بوحدو، يعني كيكون معبور لان الماكينه كتحتاج كيلو ديال الملحه نيشان، يعني هذا هو القياس ديالها. غادي نحلها وغادي نخويها في هذيك البلاصه. كتشوفوا الماء كيبقى يتخوى من الجناب. من الاحسن انكم ديروا الملحه هي الاولى وعاد تخوي فوق منها الماء. هذا الاستعمال الاول فقط البنات اللي كتحتاجوا الماء.
يعني سولت على يعني هاد المعلومه هذه ما لقيتهاش، يعني بزاف ديال الفيديوهات قلبت في اليوتيوب صراحه ما لقيتهاش. ومني سولت عرفت باللي الملحه والماء، يعني الماء كنخويه المره الاولى صافي، مره ثانيه كديري غير الملحه، وفعلا عطاتني الاشاره، يعني كاينه واحد لابوطون فيها كتعطيك واش محتاجه الملحه. وغادي ندوزو دابا باش نقادو الملمع. بالنسبه للملمع البنات كتخويه في هاد البلاصه، هذا هو المكان ديالو، كتخويه حتى كتعمر ديك البلاصه، يعني كتبان لك على انها عمرات. كتحتاج تقريبا واحد قياس ديال كاس ديال العنبه هو اللي كتهز. صراحه مازال ما عطاتنيش دابا الملمع، راه دابا تقريبا شهر، يعني بدلت ليها الملحه، عطاتني الملحه على انها خاصها. يمكن حقاش الاستعمال الاول هادشي اللي قال لي السيد اللي خديتها من عنده، قلت ليه طلبات لي الملحه دغيا، قال لي لحقاش يعني الاستعمال الاول. بالنسبه لهذا مازال ما عطاتنيش، راه كتشوفوا يعني فيه 750 مليلتر. وغندوزو باش نبروغراميو درجه عسر الماء والدرجه ديال الملمع. اول حاجه كديريها تكليكي على بلاي او بوز، وكتدوري الماكينه حتى كتشعل، يعني انا راه ديجا اكتيفيها البنات، رانا قاديتها قبل. وكتهبطي كتحيدي صبعك وكتهبطي جوج، وكتعاودي ترجعي واحد جوج ثلاثة أربعة، يعني كتعاودي تحسبي واحد جوج ثلاثة أربعة. وباش كتأكدي على لا ماشين كتكليكي على بلاي او بوز. أنا غادي نعاود نطفيها وغادي نعاود نشعلها باش نشوف ونتأكد. يعني هنا الدرجة اللي عندي هي الدرجة الرابعة ديال عسر الماء. وغادي ندوزو باش نقادو الدرجه ديال الملمع. بالنسبه للملمع حتى هو نفس الطريقه البنات، كتكليكي على هنا فين مكتوبه واحد جوج وعندك الصابونه تما. واحد جوج راه هي دومي شارج، يعني الا ما كانش عندك المعن بزاف كتخدمي غير البانيه الفوقانيه. هنا كتديري نفس العمليه، كتشعلي وكتهبطي واحد جوج. غادي نعاود نرجع، هنا عندي الدرجه الثانيه ديال الملمع، وغادي نعاود نطفيها. باش كتعاودي تاكدي نفس الطريقه البنات، كتعاودي كتكليكي باش كتاكدي عليها. انا هنا راه كنت قاديتهم قبل. هنا غادي نرجعوا نشوفوا يعني الماكينه ديالي واش راه هي صافي خدات البروغرام ديالها. كيف ما كتشوفوا هنا راه هي خدات البروغرام ديالها كيف ما بغيتو. هنا بالنسبه للماكينه البنات كتشوفوا الشباكي ديالها، يعني عند هذوك الفرانات ما كتخافيش ان الشبكه ديالك غادي طيح، وكتخرج الشبكه بكل سهوله. هنايا دايرين هذه ديال المعالق، تقدري ديري فيها المعالق ولا اي حاجه صغيره باش ما تطيحش لك على الفرفاره. وكبيره البنات كتهز الماعن تبارك الله صراحه، كتفكك. كندير الكوكوطات، كندير كل شيء. كتشوفوا هنايا دايره البرارد، درت الزليف، درت المهم رانا شارجيتها، مازال غادي نزيد فيها. هنا باقي ما كملوش لي المواعن، كنخدمها مره واحده في الليل حتى كنجمع المواعن كاملين عاد كنخدمها من طبيعه الحال. والطريقه ديال التشغيل ديالها كتدوريها هنا كاينين عندك لي بروغرام. كاين هنايا البروغرام اللي يعني تيكونوا المواعن مسخين، كاين البروغرام اللي تيكونوا المواعن مسخين بزاف ميدمين. يعني عندها 4 ديال لي بروغرام. كاين هذا ديال نص ساعه اللي هو غالبا اللي كندير، وكاين البروغرام ديال ساعه حتى هو مخير صراحه. كيتغسلوا المواعن من داكشي الرفيع، كيتغسلوا مزيان. وكاين هذا هو اللي قلت لكم هو اللي كندير انا غالبا ديال نص ساعه، كيجيني دغيا كيسالي صراحه وكيخرجوا المواعن نقيين. فهنا غادي نخدمها، انا بروغراميتها على البروغرام ديال نص ساعه، وكنكليكي على لابوطون هنايا صافي. هنا الماكينه ديالي راه هي خدمات. كاين داك يعني داك لابوطون الوسطانيه اللي كتخدميها على ود الدراري الصغار، يعني كتكليكي عليها مزيان باش كتعطيك القفل. ولكن الا دوروا ديك البطونه اللي في الجناب ديك المدوره، يعني صافي غيمشي لك كل شيء.
هنا البنات راه غندير فيها حتى الكوكوط، كلشي ما عدا الا كان عندكم شي حاجه ديال بحال مثلا البول ديال العجانه، حيت كتغسل بالماء طيب غيقدر يتبدل لكم في اللون. انا جربت غير الموس ديال العجانه درتو، لقيت على ان اللون ديالو ولا مغموق. وكاين هنايا ارقام البنات، كاين 3 6 9، يعني هادوك كتكليكي عليهم على حسب الوقت اللي بغيتيها تخدم فيه. وكاين البطونه ديال فاش كتحتاج الملحه راه هي كتشعل لكم، فاش كتحتاج الملمع حتى هي راه هي كتشعل. هنا البنات ضروري قبل ما تخدموها انكم تدوروا دوك الفرفارات اللي تيكونوا في التحت، يعني الا ما تقاسوش مع شي حاجه غتعرفوها على انها يعني صافي راها يعني راه مزيانين وتقدري تخدميها باطمئنان. خاص ضروري ما يكونش شي حاجه كتقيس الفرفارات. كتشوفوا المعينات البنات كيخرجوا كيشعلوا صراحه، وغير بداك الملمع كازينو ومقارنه بالثمن ديال فانيش صراحه يعني رخيص بزاف. بالنسبه للنصيحه اللي عطاني السيد اللي خديتها من عنده، عطاني على انه يعني ما يكونش البقايا ديال الطعام ضروري انك يا اما تشليهم يا اما تمسحيهم، وتجنبي انه يوقع فيها مثلا الكونفيتير اولا الفراره ديال الحليب، يعني داك العسل اولا داكشي اللي تيكون هكايا اللي غادي يقدر انه يسد ليها دوك السلوكه ديالها اولا يعني دوك العريقات. وكاين واحد الفلتر فيها البنات ضروري من انه خصو يتحيد مره كنغسلوه وننظفوه. كان هذا هو الفيديو ديالي البنات، يعني غادي تشوفوا معايا الثمن ديال المرجان والثمن باش خديتها. الثمن ديال المرجان دايره 60,000 ريال، 2999 درهم. انا خديتها ب 54,000 ريال و100 درهم ديال التوصيل، جابوها لي حتى للدار، يعني تواصلت معاهم غير بالتليفون وجابوها لي حتى للدار الحمد لله. يعني عطوني النصائح، عطوني كيفاش نخدمها وكل شيء. وكان هذا هو الفيديو ديالي، نتمنى انكم تستافدوا منه.